أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. لا تنفذون إلا بسلطان. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ آمنت بالله صدقا